اليوم انسألت عن عطري. لأي واحد بحب العطور أو هاوي عطور أو collector عطور، هاي لحظة تاريخية. كنت طالع مع شوفير أوبر وقال لي بالله عليك قبل ما تنزل شو عطرك؟ مش بس انسألت عنه، لا كمان طلب يصور العطر لأنه حس إنه العطر ممكن يكون مناسب حتى له الاستخدام، ممكن هو كمان يرشه. هذا الإشي خلاني أسأل متى الواحد فعلا برش عطر ممكن ينسأل عنه؟ والجواب إنه ما في عطر واحد ممكن تنسأل عنه أو مجموعة معينة من العطور، هي بتختلف على حسب الشخص المستقبل أو اللي عم بشم العطر شو الإشي اللي ممكن يعجبه. فاليوم لما كنت راش هايدرا من Contè Parfums، ريحتي كانت ريحة كتير نظيفة، ريحة fresh، aquatic، مائية، ozonic، مع شوية لمسة shower gel على نظافة. ريحة سهلة جدا تعطيك سلام داخلي وانتعاش وبرود ولا أروع للصيف، وهذا الشيء اللي بيخلي هذا العطر محبب عند الناس. بالمقابل ممكن تكون راش عطر صعب ومعقد، حلو يمدحوه الناس، ولكن ما يحسوا انه ممكن الاقي مناسبة استخدم فيها هذا العطر. فاتوقع انه نحن اذا بدنا نكون ريحتنا كتير حلوة، compliment magnet، نطلع الناس شو بتحب والناس شو الاشي اللي بيلفتها، مش الاشي اللي بيلفتنا نحن. انا كمان اذا بتحبوا تسمعوا اكثر عن العطور تابعوني، وشكرا.